سلام البنات، سلام كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم فيديو جديد بمقادير جديده وبسيطه. وهذا اليوم انا بغيت ندير العشاء ان شاء الله. غادي ندير الدجاجه، غنديرها تشوى بالحق، غنقسمها وغادي ندير فيها واحد لا ماريناد. المهم تبقاو معايا باش نشوفوا. حنايا كنوجدوا، حنا كنشوفوا في لا ماريناد. المهم عندنا دانون بسوس، عندنا الملحه، عندنا الصوجا، عندنا ازير ها هو، عندنا الموطارد، عندنا البزار، عندنا كيتشوب، عندنا تومه غبره، وعندنا الزعتر. وغادي خصنا شويه ديال زيت العود. صافي ونتلاقاو باش نقادوها ان شاء الله. هنا عندنا الدجاجه غسلناها بطبيعه الحال. غادي ناخذوها وغادي نقلبوها. غادي نقسموها من اللور، من السنسول بحال هكا. نديركم يديكم، نحاولوا بحال هكا. بحال هكا، وغادي نهرسوا لهداك العظم بحال هكا باش تجينا مقاده على هذا الشكل. دابا غادي نخليوها هنا. دابا غادي ناخذ شويه ديال الملح، راس المعلقه ديال الملح، راس المعلقه ديال البزار، عندنا معلقه صغيره ديال الزعتر، عندنا راس المعلقه ديال الثومه غبره، هادي قافحه غاشتها ليا. الصوجه عندنا معلقه صغيره ديال الصوجه، عندنا موطارد معلقه كبيره ديال الموطارد، عندي الكيتشوب معلقه كبيره ديال الكيتشوب، عندي ازير غنحاول نفرتو. هو انا ميبساه الحق، ماشي انا اللي ميبساه، ماما اللي مصايبه ليا الله يخليها ليا الله يحفظها في هذا النهار. كنوجه لها تحيه كبيره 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 بزاف، كنقول لها توحشتك بزاف. بحال هكا غادي نجيبو شويه ديال الزيت بحال هكا، وهنا نسينا ما زدناش دانون مسدود بحال هكا، تقريبا معلقه كبيره حتى هو. غادي نخلطو، غادي نشدو الدجاجه ديالنا بحال هكا وغنبداو نفكوها بالموس باش تدخل لينا ديك لا ماريناد ديالنا في الدجاجه هكا. صافي وغادي نشدو الدجاجه ديالنا وغنبداو نديرو لها لا ماريناد بحال هكا. راه كتجي بنينه صافي، وكتخليوها مرقده فيها. نجبدها ونقشرها، نحاول انها كلها هنايا يا اما ديروها بليله كامله يا اما ديروها بتقريبا واحد ساعتين ديال المكانه. المهم في كلتا الحالتين الا ما عندكمش الوقت وكديروها بحال هكا راها كتجي زوينه. والله الا كتجي زوينه واخا ما يكونش الوقت غير ديروها وطيبوها حتى هي كتجي بنينه. صافي غنخليها ترقد واحد ساعتين ديال المكانه ونتلاقاو. هنا انا من بعد ما ترقدات ليا غنديرها في الطنجره باش نطيبها بحال هكا، وغادي نخوي عليها ديك لاصوص كامله بحال هكا، وغنزيد شويه الماء
جيب كاس ديال الماء باش طيب صافي، ونسد عليها ونديرها في فوق البوطه طيب. انا هنا عندي هاد الدجاجه ان شاء الله غادي نرافقها بواحد السلطه. سلطه شنو هي؟ ديال بطاطا ممعوكه رولي. المهم حنا دابا انا غادي ندير بطاطا تسلق ليا ونتلاقاو من بعد. هنايا عندي الدجاج والبطاطا كتسلق والدجاج كيطيب. انا غادي نوجد مايونيز ديالي. عندي 2 بيضات، عندي الحامض العصره ديال نص حامضه تقريبا، عندي شويه ديال الملح على حسب الواحد، الملح ماشي بالضروره البزار. عندي موطارد معلقه كبيره ديال الموطارد هكا. عندي فرماجه، غنجمعو كلشي بخا وحده صافي. وغادي نبداو نخلطو بحال هكا. وغنبداو نضيفو الزيت شويه بشويه. هانتوما كيف ما كتشوفوا غنبداو نضيفو الزيت. عندي نص كاس ديال الزيت اللي ضفت صافي، ونبقى نطرب حتى كيطلع وعقاد صافي. هانتوما ها هي المايونيز ديالنا، كتجي عاقده كتجي زوينه. ديال الدار احسن من ديال الزنقه ب1000 درجه. دابا غنخويها في واحد هذا البواطه ونديرها في الثلاجه باش تبرد. هنايا عندي هي الدجاجه من بعد ما طابت تقريبا نص طيبه ماشي بزاف. غادي ناخذ معلقه ديال الموطار بحال هكا، غناخذ شيته وغادي ندهنها من الفوق كلها بحال هكا. بحال هكا كلها صافي. غادي ندخلها للفران. وهذيك المريقه اللي شاط ليا ديال سميتو غادي نشعل عليها البوطه. انا دابا غنديها للفران باش تحمر. وغادي ناخذ هنا عندي لا كريم فريش والشامبينيون. غادي نشعل البوطه وغادي نردها تختار واحد شويه صافي. وغادي نزيد عليها هذا الشامبينيون، نزيد عليها كريم فريش. احنا تبعوا معايا، انا غادي نتبعوا المراحل. هنا غادي نزيد شامبينيون على ديك المريقه، ها هي راه كتختار. غادي نزيد ليها شامبينيون. هنا عندي معلقه كبيره ديال البنشه، غادي نزيد لها شويه ديال الماء
باش تذوب بحال هكا. ها هي ذابت. دابا انا غادي نزيد لها كريم فريش. ها نتوما انا غادي نزيد شويه ديال لا كريم فريش، جيت معلقه كبيره تقريبا. ودابا غادي نزيد هذيك المعلقه النشا هي اللي غادي تخطر ليا الخليط. صافي نبقى نخلط، نقص عليه نار مهيله ونخليه حتى يختار. ها نتوما ها هي المرقه كتجي خاطره. دابا غادي نحط الخضره. عندي هنايا خيزو شرائح طويله، عندي القرعه حتى هي شرائح طويله، عندي اللوبي. غادي نسلقهم غير واحد شويه، غير خاصهم يبقاو قابضين راسهم ونتلاقاو. هنا انا عندي الخضره كتسلق، البطاطا ها هي تسلقات ليا. غادي نعكها بالفرشاطه بحال هكا، نعكها كلها. هنا من بعد ما نعت البطاطا ديالتي غادي نزيدها جوج طرناجات بحال هكا. نزيد شويه الملح وغادي نخلط كلشي. هنا عندي انايا من بعد ما صافي معكت البطاطا ديالتي، هنايا خديت بلاستيكه او سلوفان. غادي ندهن يدي بشويه ديال الماء وغادي ندهن هذيك البلاستيكه بحال هكا، وغادي نشد البطاطا ديالي غادي نسرحها بحال هكا كلها. صافي انا غادي نسرح وغادي نبقى ندهن يدي بشويه الماء باش تسرح ليك بحال هكا. نبقى نوزعها مزيان. تشوفي يديك كتلصق، دهني يديك غير بشويه الماء بحال قلتي كتمسحيها وصافي. صافي كتسرحي. صافي كنبقى دوج جناب بحال هكا. بحال هكا الدجاجه ديالي طابت. دابا شنو غادي باش غنعمر؟ هنايا غادي نعمر كاشير محكوك، غادي نوزعو بحال هكا ليها كامله. هكا نحاول انني نوزعو وغادي ندير شويه ديال المايس بحال هكا. وعندي هنا زيتون مقطع مشرمل. نحاول انني نسرح. هنا عندي فروماج شرائح غادي نحطو في الوسط بحال هكا. حاولوا تجربوها والله ما تندموا، زوينه بزاف بحال هكا. ودابا شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ ديك البلاستيكه ديالتي اصلا وغادي نبدا نرولي بحال هكا.
كتشوفوا. وغادي نحاول انني نلفها مزيان. هانتوما كما كتشوفوا. ودابا غندخلها للثلاجه تبرد. دابا غادي نحيدو الرز ديالنا من الزيت، نبقاو نحطوه، نحاولوا اننا نقادو الفلفل. غادي نحيدو ليه دابا هاد البلاستيك، في نفس الوقت غادي نحطو بحال هكا. ندخلوها نقادو هاد الجوانب بحال هكا. نسدو هادي الكلات بحال هكا. ودابا غادي ناخدو ديك لاصوص اللي صايبنا، وغادي نديروها من الفوق بحال هكا. وغادي نحاولوا اننا نصرفوه ونبقاو مستمرين هكا كنصرفوها عليها كامله ونطلعوها. هنا عندي ها هي من بعد ما دهنتها كامله. دابا غادي نشدو مطيشه وغادي نبقى نقطعو فيها بحال هكا باش نشكلو ورده. بحال هكا كنبقى نلفها بحال هكا. حنا كنبقاو مستمرين حتى كنلفوها. ها هي وريده. غادي نحطوها هنا كيف ما كتشوفوا. هنا عندي ها هي. هنا خديت الكيتشوب ودرتو في بلاستيكه اولا في البوش اللي بغيتو، صافي عقدتها. وهنايا تقدتها واحد الثقيله صغيره. دابا اشنو غادي ندير؟ بحال هكا بحال ان كاطو. بحال هذا الشكل. غنمسح الجناب. هنا خديت الخيار وقطعته انصاف وغادي نبدا من الجنب الاخر. ها هي السلطه ديالنا كي كتجي. هانتوما ها هي الطبله من بعد ما وجدات. هانتوما ها هي شلاضه زوقناها بالخطوط ديال الكيتشوب كتجي زوينه. ها هي لاصوص ديالنا راه كتجي عاقده خاتره وبنينه. ها هي الدجاجه ديالنا بشويه في الفران والخضيره ديالنا اللي صوطينا. وهنا درت الروز مع المايس والطون والمايونيز. وهذه هي الطبله النهائيه. وهادو من الاطباق ديالي ديال اليوم، ونتمنى يعجبوكم. وإلا عجبوكم ما تنساوش تابوناو عندي وديروا لي جيم، وبالصحه والراحه.